اللہ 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 ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رقیہ شرعیہ، جس سے ہر قسم کے جنات، ہر قسم کے جادو، ہر قسم کی نظر بد اور ہر قسم کے امراض، چاہے وہ کینسر ہو، ہیپیٹائٹس ہو، گردوں کا مرض ہو، کوئی بھی لا علاج بیماری ہو، ان سب کے لیے رقیہ شرعیہ قریشیہ، اس کو اگر آپ سنیں، اللہ رب العزت ان تمام بیماریوں سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے۔ اس کا نام رقیہ شرعیہ قریشیہ اس لیے رکھا گیا کہ قرآن حکیم کی وہ مختص آیات ہیں 114، قرآن پاک کی 114 سورتوں کی آخری آیات، 114 آیات کریمہ قرآن پاک سے منتخب کر کے اس رقیہ شرعیہ کو مرتب کیا گیا۔ عرب کے علماء اس کو منزل کہتے ہیں، اور ہر قسم کے مریض کے لیے عرب کے اکثر علماء اس رقیہ کو سنوا کر اور پانی پہ دم کروا کر اس کا علاج کرتے ہیں۔ مجھے الحمدللہ عرب کے علماء سے اس کی اجازت حاصل ہے، اور بر صغیر کے معروف عالم دین مولانا حسین علی وان بچھڑوی رحمۃ اللہ علیہ نے خود ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کی تمام سورتوں کی آخری آیات میں شفائے کاملہ رکھی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن پاک کی کوئی بھی سورت جس چاہے موضوع سے شروع ہو، لیکن اکثر اس کا اختتام توحید باری تعالیٰ پر ہوتا ہے۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، جو توحیدی آیات کو مریض پر پڑے گا اس کو شفائے کاملہ ملے گی۔ تو اس رقیہ شرعیہ کو جادو کا، جنات کا، اور اسی طرح نظر بد کے اندر مبتلا، بندشوں کے اندر مبتلا مریض اور ہر بیماری کے اندر مبتلا مریض کو سنوایا جائے، اور دوسرا انسان پانی پہ یہی آیات کریمہ دم کر کے مریض کو پلائے، انشاءاللہ 100% افاقہ ہوگا۔ میری طرف سے تمام احباب کو اس رقیہ شرعیہ کی مکمل اجازت حاصل ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه
وما ربك بغافل عما تعملون لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. إن
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون فارتقب إنهم مرتقبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وأدبار النجوم وأنتم سامدون
فاسجدوا لله واعبدوه. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن
طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. فسبح باسم ربك العظيم. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. فبأي حديث بعده يؤمنون؟ إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. أولئك هم الكفرة الفجرة. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ثم إن علينا حسابهم
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. عليهم نار مؤصدة ولا يخاف عقباها ولسوف يرضى. وأما بنعمة ربك فحدث وإلى ربك فارغب. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ كلا لا تطعه واسجد واقترب. سلام هي حتى مطلع الفجر. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. وما أدراك ما هي نار حامية. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. في عمد ممددة فجعلهم كعصف مأكول. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. إن شانئك هو الأبتر. لكم دينكم ولي دين. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. في جيدها حبل من مسد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا